حراي مبار كورات تقالستي أمولو عالم تركبو بزتفرالي ناي سراح مقنيات تفينا إنا صنحنا أميديا أي قربنان بزح نجارات كبهال كتصحف كزرب تسمعوا نيركم تقنيهم جن هتصلنا تزاد اللي يسرح سلز نبرنا زخنا يكون ملسي قنهب أي كأننا كنسرح مريضنا مالتي حجي بزي اللومي إنه توزلنا مجلسي أنا مساكم علينا كمتي نبهالو تكالاوي أسرارها أي فلتون يوم زي كونس تكالاوي أسرارحنا بأفنا حيزنا إنا خساب حجي تاني حنا مالتي أنجيجن مسيناكم علينا زي السعب مجلس الماء نباكم نبلو مالتي هزباو معبل برجيدنا حمدو بقطبت عملا علم لحمون تواهيدون زكايدو ندرز تحوسو قالسي نمجمر يا غزي نصراينا زسنبده فصام منبارو كلاتنا انذكرو ازي ناي بزحات من اسيات تقالستي ناي سراح عدل زخلفه بقندو دما سنكلنان مسواعت نستغفلو حيال هزباو معبل زي نخبرعن بزح وفري تاغيرليو كابتي نصبيو صلاينا طرح زي كونه كاب صلاي فليخا خطريوم زيت قل ماليانا زتقدنو فتانتن كولاتن طلمتاتن سغيرو نقال سنانا بتناي موداتا معراف نمصح هزباو معبلنا ابايتا جنبار مسريتولو از مغلطي كبراتي حواتنا ابتسوؤ له قنيات نوصو بمهلاو نحواتنا كم زيت ألمنا يمن نستسوؤ له علامة عم معرفو خم نبصحون زرقاقز مغلطيو زخبركم تقالستي قال سنا بس يحوز له مدرخ بزوم زي كونه باكالن برزين صورن حلافنتن كتسرح سلازجدد اذا جنبار ملوء دغفنا تغبرلو زرع علينا يمتغبار سلطانن نصنتن يهلو ازي تمسريتو زلو جنبار نصا وي انديبندنت بعلو زم حضر تصوعنتون نبايتو هاجرات يخون بايتو هاجرات دما كسابتنا حبار مصوعتا انغبر وفيات تقالست بملأخ وكلناهم كترغاغصو نصوع سفيح جنبار حزباو معبل برغيدنا حمودو إرتراويان زحقفهم أكلات نتبي إرتراق مت زدل زلو سرعة ولوت إن مرجعات أبز جبرك ألسي تمساسلين وتصور مرجعن خصوصات علامات تنزلوهم بملو زسمامعو سيفيكاويان محبرات بوليتيكاوان ودبات نايمت مع تتكالات والكسبات بوسانية جنبار أبستفرالي مدرخ كتنبرو يخلو كيدق ألسنان بدهوتاتون تجنزيبكم بنقحتن توفاينتن أبغوننا بمخان تصرحوا زلكم برجيدنا حمودو حبرات من قستات أمريكا نمسجن كالوت هجراتون ناي برجيدنا حمودو حبرات من قستات أمريكا بمختال نزجن بارزي عند حقوق يمكن كتقصلوا صويتنا نقرب نزجات أمت تقيمنا سيفيكاويان محبرات بوليتيكاويان ودبات ناي مصنع تتكالات والكسبات حبراوي هصوص علاماتات اب مصواع جنبار كاب زخونه اوان لعلي حج زياده حجز ناي من مقراح صقاتات غزي عقم سبن گنزبن بتمساسلي بزرع على درجه كوافرو حجز كم زدلي نزخاخر عوتنا بقلصبنا شمونت سنه كلتشحن إسران حموشتن جنبار حزباو معبل برجيدنا حمودو إرتراويان أديس أبابا دمدامي أواج مجلسي جنبار حزباو معبل برجيدنا حمودو إرتراويان سفيح جنبار حزباو معبل بنوقع تساتافنت نزازا معاوت أب تحت الزبل مريح تيما بعابي كبرن ميزانن عمقوتن ترجمو بزم حلالفو ملأختن برزنت زسكم حلافنتن مدرخاو كوننتن فولي بوتا زلو همت
ካብ ዝሓለፈ ሓያሎ መዓልታት ጀሚሩ ክሳብ ሎሚ ሰነ 7 ከነካይዶ ኣብ ዝቐነና ዕፁ ኣኼባ ድሕሪ ዕሙቕ ዝበለ ዘተን ሚይጥን ምክያድና ኣብ ባይታ ንዝግበር ግብራዊ ቃልሲ ንቕርፅን ኣሰራርሓን ዝምልከት ኣብዞም ዝስዕቡ ነጥብታት ተሰማሚዕና ሓደ ብደረጃ ህዝባዊ ማዕበል ብርጌድ ንሓመዱ ኤርትራውያን ግንባር ከም ዝመስረትና ንእውጅ ክልተ ማእከላይ ቤት ጽሕፈት ናይዚ ግንባር ንግዚኡ ኣብ ኣዲስ ኣበባ ኮይኑ ብደረጃ ቤት ምኽሪ ክምራሕ ወሲና ሰለስተ ምትእስሳር ምስ ኣባይታ ዝካየድ ግብራዊ ቃልስና ዲያስፖራ ብርጌድ ንሓመዱ ክእለት ጸጋታት ፋይናንስ ንምትሕግጋዝ ብዝለዓለ ደረጃ ምስ ናይ ባይታ ቤት ምኽሪ ናይዚ ግንባር ናይ ስራሕ ርክብ ይገብር ኣርባዕተ መሰረታውያን ዕላማታት ግንባር ህዝባዊ ማዕበል ብርጌድ ንሓመዱ ኤርትራውያን ኣብ ምዕዋት ዘተኮሩ ዕማማት ንምፍጻም ክውፎይን ክቃለሱን ዝደልዩ ክሓቁፍን ከሳትፍን ባይታ ከም ዘጣጥሐ ነረጋግጽ ሓሙሽተ ኣብዚ ብሳላ ክቡር መስዋዕትን ናይ ኣካል ስንክልናን ካልእ ቀሊል ዘይበሃል ዝተፈላለዩ ዋጋ ዝኸፈሉ ተቃለስቲ ብርጌድ ንሓመዱ ሰማያዊ ማዕበል ተጓናጺፍናዮ ዘለና ዝለዓለ መድረኽ ናይ ቃልስና ብምግንዛብ ናብ ኣብ ውሽጢ ኤርትራ ዝርከብ ህዝብን ሰራዊትን ኤርትራ ንሕና ተቃለስቲ ደቅኻ ኣካል ናይዚ ንህላውነትካን ሰብኣዊ ሓርነትካን ንምርግጋጽ እነካይዶ ዘለና ቃልሲ ኣካሉ ክትከውን ጻውዒትና ነቕርብ ዓወትና ብቕልጽምና ግንባር ህዝባዊ ማዕበል ብርጌድ ንሓመዱ ኤርትራውያን ሰነ 8 2025 ኣዲስ ኣበባ الشمبار خبركم تقلستي برجيد نحمدو أما العالم تركبو لومي كم تزتري وزلهم جنبار حزباو معبر برجيد نحمدو إيرتراويان تمسريت له من البات بزح كبحال بزح كزرب أب تيك توك يكون أب فيسبوك يكون أب كالين نسمع نرئنا لنا انتخونا جن أزيو أب تعوزو خمسرح سلز نبرنا نزيك انت امنتي تسألمن كالون ملاش كنهب جزيس لزي نبرنا بعابيون بايتاخ مرقز كندلدل جنبار كنفتر بزلع على درجة سرس لز نحنا زي عبي عوتيو نزع عوت زي ويدما نزيز مسرت تمسريت زلوز جنبار زي اتي اب استفعل عليه بتيك توك كنا محبره وميدا زقبر تسألمن قلن عشيشيلكم نعو خيراكم نفس وكف بايتوتات هاجرات نازز خيزلو اب بايت لازم تستمسرت جنبار دقفكم حاجزكم كتقبرو إنا نصوع سلازي از جنبار زي على شمونته لما انت تمسريت له كلاتنا ناتو دقفن ناتو سعبتن كنكون بزا قاطعم زي نصوع يغني لي سلام سلام اب ملا عالم زلكم برجيد نحمدو تقالسي جيغانو نزو كله واغا زخفلنا له اوروبا ورقتنا هيوت اكل كله زخفلنايو اب تكبر جنبار كفيتنا خنقالسو نصلاينا بتكبر تبغيسنا علينا كافتم بلوصات برجيد نحمدو واغا هيوتهم زخفلولنا بتكبر نحنا خنصلاينا واغا كنخفل كا تبغيسنا علينا كلها كا اب ملا عالم زلخا برجيد نحمدو ناب مريت مبر لومي اب اوروبا اب كندا خوينا نقالسلو بوتا يلن كلها اب جنبار كون كان صلايخا دفيخا مقلاس طرحي ثانك يو صبو بزا اغاطامي اوريدي ننوح عمتات زخدو غعزو ناي نوح وان قالسون مختمتا زخونو الاغاطامي خفطر كله امول عالم زلو نابزي غبراو قالسي نافت اتقاو قالس خساتف بزا اغاطامي قدمو يدلي توحده لومي سرعات يقدف مليو خو عدنا زحققلو زليلو سربو تخاولوتي نرغاغطلو مدرخ بتحنا لنا بزا اغاطامي مولو تقالساي ناي امانك قالس دل حزب ارترا انكو حقوسا خبل يدلي كله تقالساي كا ابز تجميرو زلو جنبار كساتفن اجامو خبركتن حلافنته قواتان بزا اغاطامي خصو يدلي وحقوسنا تقالساي حزب ارترا ثانك يو جازي ابصحنا نزي اب درجه زي نبصح استخفلوا واغا زحلف غزي استخفلوا زي حلل صاري
እቶም ናብዚ ደረጃ እዚ ክበፅሕ ዝገበርኩም ከዓ ክብርን ምስጋናን ንግበአኩም ቀፂለታ ይኽብደሊ ኩልኻ መንእሰይ እዚ ከይድናዮ ዘለናዮ ቦታ ተሰዲናሉ ዘላ ዓዲ ዓድና ከም ዘይኮነ ፈሊጥና እዚ ኣብ ዓድና ዘሎ ስርዓት ኣሊና ናይ ለውጢ ሰባት ኮይና ክንከይድ ላቦ ሎባው ዘይኮነ ግን እዚ ኩሉ ሰብ ቃልሲ ማለት ህይወት መኽፋሊ ገንዘብ መኽፋሊ ኩሉ ፋይናንስ ሓገዝን ነቲ ኣብ ማሕበራዊ ሚድያ ወፂኡ ብዙሕ ሃለፍለፍ ከው ዘሎ ኣፈትሒትና ግብራዊ ስጉም ምስ ወሰድና ጥራሕ ይሱ ክዓርፍ ዝኽእል እሞ ሃየ ካብ ባይታ እዚ ንላዕሊ የለን ክተት መሪፀ ክብል እየ ዝኽእል ፅቡቕ እሞ ናብ ከምዚ ዝመሰለ ዓብይ ስራሕን ሓላፍነት ዘሰክምን ሂን ምሂን ተባሂልና ኣብ ከምዚ ዝመሰለ ኣዋጅ ምብፃሕና ኮንጉራ ወይ እንቋ ሓጎሰና እዩ ዘብል እቲ ዋና ነገሩ ቃላት ብዙሕ እዩ ዝዝረብ ብዙሕ ልኽለኽ እውን ክገጥም ይኽእል እዩ ንሕና ግን ታርጌትና ናብ ስራሕን ብምግባር ናይ ዘረባ ንፋስ ከይሰማዕና ኣቃልና ፀኒዕና ሓደራ ህዝብና ክነተግብር ሓደራ ይብል Formal launch of the Eritrean Blue Revolution Front, EBRF, Brigade Nahamadou. The Eritrean Blue Revolution Front, EBRF, began in 2022 as Brigade Nahamadou. Initially, the movement focused on organizing protests, events, and campaigns. The objective was to raise awareness about the Eritrean regime's illegal activities, its militarized propaganda festivals, and its transnational repression. EBRF Front, as it's currently organized, was founded in 2023, with meetings taking place in many countries across the diaspora. This includes organized exploratory trips and engagements aimed at confronting the Eritrean regime. These were held on the ground in Ethiopia and beyond in neighboring countries. The movement takes different shapes, from peaceful protests to confrontations with the Eritrean regime's agents. Sometimes this has resulted in strong police responses and has resulted in severe legal consequences for those participating in these activities. This took place when the Blue Revolution's actions against the Eritrean regime's events in the diaspora were reaching a peak, gaining momentum around the world. Their successes prompted the movement to design a new strategy to take the struggle against the dictatorship inside Eritrea itself. Political positions of Eritrean Blue Revolution Front. The goal of the founders and core groups who took these initiatives is to involve our people in shaping a plan to form a front, EBRF, to overthrow the dictatorship ruling Eritrea. The aim is simple but powerful: to oversee the peaceful transfer of power to the Eritrean people. The BRF's or the front's formal launch comes within a day of its publication on the 8th of June 2025. Its charter has been posted on social media and disseminated throughout the world. Part of the reason for the Eritrean Blue Revolution Front's success is gaining popular support may have been the deep frustration among Eritreans in diaspora, stemming from the traditional Eritrean opposition's inability to make headway towards a solution of the Eritrean problem. Our youth are attracted to Blue Revolution because of its action-oriented approach. This sets it apart in many ways from the other Eritrean opposition groups. EBRF Front is not an insular group. It's an open-minded organization. It's on amicable terms with Eritrean Afar National Congress, EANC, and looks forward to having fruitful relations with all Eritrean groups who seek a democratic future for our nation, Eritrea. Information has been made public about EBRF Front, that the organization is structured along functional lines with members, supporters, as well as sympathizers who are assigned to its appropriate sections. Our victory is imminent. Brigade Nahamadou, EBRF Front, Addis Ababa, 8th of June 2025.